الانسه جنات معانا، علم لها طبعا حاجز انفي وبنشيل لها الدعامه وهي خايفه طبعا. خايفه؟ لا ما تخافيش. بص الموضوع سهل ازاي خالص اهو. ادي الاولانيه خرجت سهله جدا. نخرج برضو الدعامه الثانيه بالراحه خالص اهو. قولي لي بقى كده اخبارك ايه؟ خدي نفس الاول. ها؟ احسن؟ طب اسمع صوتك. قولي. الحمد لله. النفس احسن من الاول؟ اه. كانت مناخيرك كده ولا كانت مكتومه اكتر من لا كده؟ كان مفتوح. وجعتك واحنا بنشيل الدعامه؟ كنت خايفه؟ لكن بعد ما شلناها لا الحمد لله. احسن؟ الحمد لله سلامتك يا جنات. ماشي.